عسلامة شباب، إن شاء الله تكونوا بخير ومرحبا بكم في chaîne كيريتو MH. مرة أخرى نكملوا ال beef بسيكو ام اني زد ان. هبطنا ال titre نينجا، تنجموا تشوفوه اللي ما شافوهوش. كملوا titre انهيار خط الدم ولا حاجة هكا ولا سلالة الدم، هذايا حاجة باش يقضي عليها كيما نقولوا احنا une fois pour toutes. ال cover déjà هذاك sword متاع نينجا اللي هازو في ال cover متاع انيس، وهو لابس gas mask بال fusil، تير عليه وكسر له السيف وقتله. يلا نمشيو نكتشفوا مع بعضنا ال titre. ما تنساوش ال follow، like، وكان فما commentaire تحبوا تقولوا لي حاجه. let's go. بريتم طايح اكثر من قدركم، في كل ستر يتحفر قبركم، حتى الجمهور وقت اللي فخ بكم منكركم، هذاك الشيطان اللي زين مش ربي اللي نسركم امورك. دخول مرة هذه لا مقدمة لا شيء، دخل خويا بريتم طايح أكثر من قدركم وبدا خويا يخدم على روحه. باهي vas-y نكتشفوه هذاك الشيطان كيفاش خنعاود. الجمهور وقت اللي فايح اكثر من قدركم، في كل ستر يتحفر قبركم، حتى الجمهور وقت اللي فخ بكم منكركم، هذاك الشيطان اللي زين مش ربي اللي نسركم امور كتيبة عنا الحرف ارزن من ستركم نويتو الغد. هذاك الشيطان اللي زين مش ربي اللي نصركم. ترى الحما يا اخي جاب سيكو غدركم، الشعب تحلكي واحد طحاني رياك تشكركم، تبيكيو في اللي رابر خاطر وقفت لكم في ظهركم، عنا الجمهور قهركم يا ملة القطيع، من اول نفخة تتفشوا كي الفقاقيع انت في كالعادة ساقط لاقط الناس كل على بعضه. خويا كان أنا نعتبر طحان اني انا خويا شكرت حاجة تستحق انا تتشكر، خويا ما يسالش، لا محالة فما حاجات نقدتها وفما حاجات ما عجبتنيش من les deux parts معناها، وهذا رايي ونحتفظ به روحي معناها، ديما نعاود رايي ذوقي. فما حاجات انا قلت ما عجبتنيش في انيس زيتنكا في تيتروات معينة كيما قلت لكم هذاك انوبيس 3، وقلت شكون ربح وحكيت على كل شيء معناها، فهمت؟ donc الحاجة اللي تستحق ولا باش تبان ال valeur نتاعها مانيش باش ننحاز لهذا لهذا، معناها حاجة تعجب تعجب تبان معناها. كملوا. جمهور تصفق وقت لحشيتو للمذيع، انا الماب اللي في الراب وقال لي رد بالك تضيع، فما انيك من التطبيع مع ملة الصهيون، ملة تبع تشجع في واحد ميبون، كل مرة يبدل اللون، انيك من الحرباية يحكي على الاخلاق وهو قليل الرباية، تلموا في التيك توك رابر يحكي على الحرباية وهو قليل الرباية. ريمات ريمات الكتيبة بليد. هنا l'instru old school، حاجة ترجعك برشا لتالي. تك الولاية يتقفوا كيف القرود الزبين خصتهم فلاية، ذكورة تحكي بلغة ملهط كله نكاية، توا ال public قلمي على النقبة متاعهم قاعد يمارس في الرماية، جايبين ابطال القصة نساوي اللي يكتب الرواية، ندفن في الرابرات اليوم ولات عندي هواية، اخطاك من بلاية بعيد ارمي بلاك، نتفكر مرة قلت لك راجل سامحني حاشاك، جاي في titre مراع، ووقت اللي زاد عمل comparaison تاع قال له كيف علي ومعاوية، زاد هذيك حاجة باهية وابريسيتها، قلت عجبتني على الاخر، وقال له زاد انت راجل وقال له احنا اخوات. مازال متغشش بسيكو، مازال متغشش، مازال متغشش، وفي ال titre هذايا مازال ما عداهاش الفازة انه الاخر قراها اللي هو سب له الوالد نتاعو، ان شاء الله ربي يرحمه، ان شاء الله ربي يرحم بو اي عبد منهم زاد بابا يعني. بها جارح وانت مفقص باش تجيب عشاك، يبدا رصيدك فارغ عادي يرجع لك الشاك، برا عصبة ليك وعصبة للميبون باباك، ما تفهم بالغلط يرحم لي رباني ولي رباك، هذاك مستواك. c'est ça c'est ça c'est ça، قلت لك مازال ما عداهاش، مازلت ما تعدتش كيما نقولوا احنا. ساعات عبد يعمل معاك فازة ولا غيره، حتى انها تكون زاده راهو مش exprès، c'est bon المخ اذا ظلم وقراها c'est bon ب façon خايبة يولي ما عادش حامل العبد هذاك، كي يبديش بالجوانح يطير ولا يحكي c'est bon. ان شاء الله ربي يصفي القلوب وان شاء الله يرجعوا باهيين مع بعضهم وترجع موزيكا نظيفة كيف ما قلت لكم، ما عادش تجبد لا حاشيك بابيك لا بالمعنى ب direct ولا indirect. خرا خارج من فمك ضربنا بك مثال وعمري لا سبيت لك امك، كيف نكتب الاحبار يضمك. باهي باهي، زاد هكا زاد. غالطة، اما باهي انه زاد هكا جاوبها. حب يقول اللي انا ضربتك بنفس السلاح اللي انت استعملته قبل وتوا ما خيبها الفازة. يعني انا هكا حسيت، حب يذوقك comme quoi من نفس الكاس باش انت هاوكا شوف انا شنو حسيت. Mais رايي الشخصي هذا normalement يكون à éviter، خرجوهم quel que soit بمعنى direct ولا indirect وما نواصلوش فيه. كملوا نحكيو خويا راب، خرجوا الحاجات هذوما زوز احلاكم شيخين عليكم وقاعدة تربح خويا في الراب، وذي حاجة معناها احنا نحبوها تكون موجودة، معناها كي تبدا clean وماشية في حاجة باهية. في الاموال. وان شاء الله تبدا نخرجوا حتى شوية من دايرة الكلاشات، نهبطوا البومات خويا، نستناو في Miroir trois ونستناو في برشا تيتروات باهيين. وان شاء الله خويا الانسان هذايا، عاودها ونقولها ألف مرة، راهو مخه ماهوش عادي، طريقة تخمامه. أنا حكيتها قبل وقت اللي عملت analyse كاملة على طلاسم، analyse كاملة على Miroir 1 و 2، وقلت هذوما ثلاثة كان يصير لهم كليب بالرسمي، حاجة يصير فيهم investissement تاع clip، l'imagination تاع الانسان هذا تتجسد بكليب في كل scène قاعد يوصف فيها، bombe، حاجة universelle، حاجة بالرسمي ما مش باش تقعد معناها كان في العرب. معناها بالرسمي رانا نحكي لك حاجة واو. والله والله حطوا اللي ما يعرفش طلاسم ولا اللي ما يعرفش كذا ويركز في ال lyrics ويحاول يفهم المعاني متاعها ويحاول يتخيل الانسان هذا شنو قاعد يعطي فيك في ال bars متاعو، à part الريمات و à part التناسق و à part الحكايه، كمية الوصف الرهيبة اللي تلقاها في les bars على les situations اللي هو عايشهم ولا اللي هو فيهم، مخك يحبس. كملوا ايه. هذايا مش بحر، تقول حمام بركان هاج، قال لي طحت في ال piège. بركان، لازم لازم. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، welcome to the world of Psycho. يكذب على العباد، يا ولدي راك فريسة قاعدين يكفاها الصياد، انت العبيد هي يتمنى رتبة بين الاسياد، هذاك علاش لاصق على ظهرنا كيف الجراد، يبقى كان حجر الواد كان اللي قال مرزين، جايبها بن مهيدي يحكي لسبي على الزين، وانا الراب التونسي. Contre-barre هذا وقت اللي قال له انا انت MC بن علي وانا بن مهيدي. شعل زكم وبالبنزين ما يعيطوا لي الموازين، ولا حفلة في كرتاج كانوا يجيبوا les acteurs وبسيكم قايد على الاخراج، انسى في بلادنا الافراج نهار اللي تتحكم ما عندك لوبي دز معاك تتردم، وحل l'autotune وال public صفق بلا ما فهم. خذالو فاز l'autotune اللي انا قلت ما عجبتنيش ك autotune، مش على انيس، اي rappeur حتى تو بسيكوام كان يحط autotune نقول ما تعجبنيش، ما نقبلوش سبحان الله. Mais كال partie الاولى ذيك باهيه مش خايبه، معناها فايبيت معاه الحق نتاع ربي. واحد l'autotune قال له خويا. لك علاش نسربي السم، ما عادش نحكي لك عبره، مادام في بلادنا قحبة كورة اللي يغلب بالخبرة يكبس دق الابره، الراهج في العروق قطع الموجه وقلب امك من نورك محروق، كل مرة ولد الحي على كتفنا في صندوق، حياتنا ماكينة دولة بلا فرانات فيها تسوق، رابرات تكره زبي خاطر ندافع على الحقوق، هما اشتربهم مقلد واشتر الثاني مسروق. حد حتى حد يا ولدي، رياكسيونات جمهور، رابرات، مخرجين، ممثلين، فما حد سالم. الزب مبيفي في ارخص مخلوق، مدى لسانه دش يذوق، مسكين ما فهم اللغة اللي جايبتها افاعي، معنا الكل خرجت ملدوغه، ما مشاتش معاها مشى بدل افريق. ريتا لحظة السكوت ورجعت البي بب هيا هيا هيا، اسمع البلاد اسمع. اللي جايبتها افاعي، معنا الكل خرجت ملدوغه، ما مشاتش معاها مشى بدل ال fréquence، double sens تقحبوا على الناس علاش كر Double sens على double meaning. كي شربتوا من نفس الكاس انا نيك بفاس. C'est ça، قلت لك انا فاهم شنو يحب يقول، انا contre مش معاه، خاطر الترفع ساعات في انك انت حتى لو فما شكون اسائلك ولا تصرف معك ب façon خايبة انك تحاول تبين له، كيما عمل انيس في ال titre اللي فات، عجبتني انه ما وصلش في الشيء هذايا، قال له راك غلط، جبت لي façon انك جبت لي امي بحجج واهية، وقال له مش على امك وعلى اليسا ولا اليسا ولا مش عارف شنو بالضبط، mais تقعد ديما في ال cercle ماذا بيه ما تجبدش الشيء هذاك. اما هو كان قلت لك هو وجعته بو متوفي، نجم نحس شنو حس شوية empathie خاطر انا بابا متوفي. في لحظة الغش نجم تخرج خويا، تخرج على السيطرة عادي، يقعد انسان، معناها قلت لكم هاي انسان ينجم يخرج على السيطرة. كي تتعوج الاغصان وانت الغصن اللي يتشرف بالقصان، نشد البغض عندي قلب جمالي حسان، راك طالع بالمسان سايس على الشفة. المرة الجاية زكك مش يلهب النفع رابك. بالمسان شيش على شفا. كشتر لفة في ساعته فالو دات، حفظ لي كلمتين العبها لزبي سقراط. صح عليك ما تحشمش كي نصلح لك في الاغلاط، تحشالك في مارسي تحب ال beef تستقات، يتوالي ال beef زكك يلهب كل بوشمات. رابي تقول formule تاع maths عندها des chromosomes، رابي molécule والاحرف كيما les atomes. جاو قالوا لي لابسك ورابك ما غير معنى، ماهوش هذا الراب اللي نسمعوه متاعنا. والله في بالي مش بيغش، مش باش يعمل ال troll. فازت كيف يبدل صوته ويحطها بالبلادة احلو باهي. فهمت اللغة donc خديت ال décision، سمارة عفسة جديدة رميتها طول في chanson، méthode efficace تمشي معاهم 100%. ركز باش نعطيك la démonstration. انا باش نركز تو كي يعطيك ال énergie وال vibes نتاع l'analyse، on dirait طبيب وقاعد يبدا يشخص في الحال. انا عطيته هكا وهكا وهكا، تويكا ركز معايا باش نفسر. تحسه ساهل mais صعيب انك باش تكونه في جمل نتاع راب وتبدا القفله نتاع البيت الشعري هذا اللي يحكي فيه في الاخر مناسبه وما تحس حتى décalage ولا كلمه ملفقه ولا حاجه موجوده زايده. This is talent. واو بسيكو صاحبي راهي مش normal، ملا بسيكو يا صحيبي شوف ملا parole دي برا نايك كان اللي تعمل فيه فن، بص من قعرك والشمبانزي تشمشم فن تن نيكك فن كالسيجارو الملحة في تلف. العباد اللي تسمع فيك يتكونسومي في العلف، قحاب اللي تسيبورتي فيك في التيك توك شادين الصف. ميغالودون في الراب تحكي عليه كمشة وزف، افرح عندك الشرف. ميجالودون ماني فسرت لكم قبل، ميجالودون كالقرش الكبير هذاك من الاخر. كي جاوبتك يا رخيص وانت قدرك طايح اكثر منك عابر. وجبد فازة التيك توك، هكا الفازة اللي صارت نتاع خواتنا الجزائريين تلموا وحكيوا في الموضوع هذا في التيك توك. قلت لك على بعض وساقت لاقت، اللي يجي يجي انت قلت حاجة، يجي انت يجي انت يجي انت، تسرح الكتيبة يبدا يعطي فيها على بعض واللي يجي قدو يلبس. بليز انت راك number one في مهنة التفقيس، في كل clash هاني بيت معاك عريس. Désolé الولدة عيطت لي، خلينا نكملوا. ما فيك يتكونسومي في العلف، قحاب اللي تسيبورتي فيك في التيك توك شادين الصف. ميغالودون في الراب تحكي عليه كمشة وزف، افرح عندك الشرف. كي جاوبتك يا رخيص وانت قدرك طايح اكثر منك عابر التتريس، انت راك number one في مهنة التفقيس، في كل clash هاني بيت معاك عريس. رابك كان ظهر في الشاشة تحشلك في الكواليس، فرحان يحسب في ال views بال calculatrice. فرحان يحسب في ال views بال calculatrice. القلودة تهمت الجمهور متاعي بالتقديس، كومونتيرون في التيك توك اطلع انيك من التكبيس، تحشلو في انوبيس في زكو لبس les masques، تسمع البهامة اللي في ال titre طول تتنك في راسك، في بالو لابس casque وزكو. تستعمل l'atout نتاع انوبيس 3. على ال volant قدام بسيكو باش يمنع من l'accident، حارق ولا résident الضحك ال comique، في بالك عصبة باش ننساو كي قلت musique نص. راهو بليد، راهو ركيك، راهو ما إيه، جمل جمل شدة إيه، musique. titre يزيك بيه كاريرك يوفا، اكبس نايك روحك عندك بولونة مرخوفة، هذه ملا ملهوفة عالشهرة وال views، كل رابيك الجمهور زوز ان يكمل كراكوز، يحلم باش يفوز لقاه كان الخسارة، جاي بيكي حب يصطاد حصل في السنارة يبيكي في جبد على فازة جبد رابورات اخرين وجبد عباد اخرين في ال titre اللي فات باه باش تستعملها ايه. كفارة يعشق gang bang، مسكين يتمنى شي جابو كريم الجانج، ال reach طايح مجمد في الفريجو، خل نحير اسمي خلي نجبد MC ميجو. ال reach طايح مجمد في الفريجو، شوف شوف الريمة ها باش نحير اسمي خليني نجبد MC ميجو اللي قلتها المرة اللي فاتت. يحب على beef الجا كان العصبة في تريجو، يا ولدي راك حشيتو كان باش يقعد منك جيجو، بعد ما بيكاسيدو راح للكولومبي ما كفتوش عصبة. اكسوديا الكولومبي اللي قالها في الاخرى، ايه قاعد يجاوب قاعد يجاوب. يحب على زوزي بامبي، عندي قلم nécrophile هذايا ماهوش ذنبي، نبقى نيك فيك وانت جثة حتى تولي زومبي، وبيكا الاخر كالميبون وجه النونة، style متاعو كيما فلالس الكرذونة، تيك توك معاه ولا انا مش عارف شكون هذا. لا حول ولا قوة إلا بالله. وابنا point com. هبط من ال scène ولا يعيش في اكواريوم. يحب يولي حما طح في الناس الكل يبيكي. نلعب solo squad حابين يكني في تكتيكي. اسمع يا سد. آه، bravo bravo. فما titre قبل اسمه solo squad، بسيكو ام وقتها زاد كيما هكا هيج الناس الكل رياكسيونات اللي يعملوا في رياكسيونات اللي يستريميو. وقتها باد بوي حلو، وقتها شو اسمه اللي دخل معاه صاحبه، نسيت اسمه هذاك، والله نسيت اسمه، حاسيلو هذاك، فكروني والله نسيته. على بعضه وجبد زاد فازت لطفي واني زاد انكا. قال له انت قاعد تتبع فيا، شنيا شفت عجبتك الفازة اللي انا عملتها، جيت جايبها ريق solo squad وتحت على بعضها تبيكي وغيره بيه. ريقي دوك نعطيك نصيحة، بدلنا هيك الكانسون راهو عمل الريحة. رابك راهو فضيحة رخيص، جات تتسلق جيت تتشعبط على ظهرنا، قعدت على العصبة معلق. ما يكسبش وانا حب يجي معانا يحلق، كي هبط يكور ضحك الجمهور والمعلق. على ذمتي نبقى ننكح فيك مانيش مطلق، الكل في بالنا بيك اللي تستحلى ومش مشلق. في بالك زبي المايك طلعت في الشيشة متألق، طريقي راهو يزلق لو فاش تشد. بسيكو راهو عمره ما يخلف كان نهار وعد. كلمة مني اللي في الراب باش تخرج أضحوكة، فروخ مبن باش نبقى في حلقهم شوكة. عندي جمهور البوكا جمهور يتحلف خويا وعد، قال انا نوعدك اللي انت باش تخرج ضحك. هذيك من غادي يحكي وهذا من هنا يحكي، كل واحد باش يسربي لو. وركنا دابا ما تجيبهاش راجل وانت القحبة تاع نابح. كل ما نكلاشيك راني بات على جنابة، وكان تمنع من الوسط راك تتبعبص بالسبابة. روح اتعلم الكتابة باش تطلع في التقييم، قالوا لك تعرف ترابي واحنا نشوفوا فيك ميم. تلفق في اللي ريم جيب style جديد، فرحان بال clash اكثر من حوايج العيد. المفيد اجا نوريك انت فاش تنايك، اللي عيش في البلد راهو بطريق في كندا. وانا حول ولا قوة الا بالله. برجولية كا باش يجيب عبد ويجيب flow بتاع عبد، الانسان هذايا مع انيس تتفجع on dirait مع اني قلت لك ما عادش clash ولا feat. تخيل انيس دخل، ركز ركز في الفازة هذه. اجا نوريك انت فاش تنايك، اللي عيش في البلد راهو بطريق في كندا. وانا تسمع فيا شامبازيلي في الغابة، تعرفنيش شكون انا تحكي معاك الوابانا. كاكا لفق في اللي ريم اي كلمة فيها. والله بليد، والله انا بريد اقسم بالله. اجي نوريك بابا كيفاش انت قاعد تايت علينا. هيا كلمة فيها لا بلا كبتابة. حلو حلو حلو، استعمل هذا زاد قبل لما زدت تو بترول اكثر. هنا ينقد له في les rimes نتاعو، هاو ال bars نتاعو كيفاش يوفيو في الاخر. كان جات الدنيا دنيا انت في الراب تتدفن، حشيتو الكل جمهور اللي كونسومي في التبن. انت يسمعك الجن تو يضحك على الانس، مانيش نكلاشي فيك نمارس معاك في الجنس. انت كورة متاع التنس بين الرابرات، كل مرة واحد ينيكي طايرك بالراكات. عايش على الكروكات قدرك تاع كلاب، كيما بانون وميرن جيت للتميس والسباب. كيما بانين وميرا جيت تلمس في السباب. كيسحة كيسحة. وجه الكلاب في الراب راك مدوم، مازال عندك وجه تحكي على ريد روم. قريب نردك برجر خرجتك منه مفروم، الغربان عليك تحوم وانت جثة مطيش. مليك هالدنيا اليوم لا كلاش ولا يعيش، زكك باش يتريش من حامل اللقب. انا نكت الحالة وانت اللي تربي عالزب، ما تفيد الخطب معمول لا فساق، ما تفهم السياق تلوج على الاغلاط. انت تنبهر بيك الملة اللي ما قرات يا عفات، حكيت باللهجة متاعك مش متاعنا. ما عملنا على ولاية جبنا البيت بذراعنا، وما شرينا اللي بعنا وما بعنا اللي شارينا. حلو كي قال الاخر مرتين عنابه وانا من عنابه واحد، قال له ما جبتش لا ولاية ما عملت على حتى ولاية، جبت هذا الكل بذراعي. باهي منفخ عليه تقول اعصار تاع كاترينا، بلاصتك في هولندا مع القحاب في الفيترينا. لعبت لي دز معاها اليوم باش تنيكت فينا، يتلموا في التيك توك تقول في حكم تاع سردينا. الزوك تنيكت هنا يزمي من السكبانة، نستعرف بيك تدير في الراب بجوانح ذبانة. قبل ما تفايتي نايك نستعرف بيك في الراب تطير، اما جوانح ذبانة. ذكرتني انت ارجل واحد سبنا، اما تبقى ارجل واحد في ال. خوذ وقتك برا ترانا، حفرة في كياس تحكي على درب التبانة، المعجون عفسة قديمة. هذا فاز درب التبانة، أنا خليت لكم درب التبانة. قالوا أنت حفرة في كياس تحكي لي على درب التبانة. جلبانة جثة في الجبانة، حب يخرج من القبر، كل ما يخرج راسه وانا نهبطه بستر. جايبها لزبوب نينجا ناوي على عركة طويلة، تركع في القاعة تدي كرتوشة من الكرابيلة، ديما نفس النتيجة. علاش هو حاط له تصويرة الكرابيلة وال fusil؟ تتبدل الوسيلة، réacteur nucléaire ما يخسرش قدام بيلة، بارولاتي ثقيلة ما يطيقها ميزان، قلمي مش حبار تقول يكتب بالكيروزان، صوتك جويد يمشي معاه رايطة أحزان، الأشكال اللي كيفك لي نكت الراب زاد، على الشهرة تبيع القدر متاعك في مزاد، واللي زاد خلى العبيد تتقبح في القادة، هي كثرة الجهل ماهيش قوة الإرادة، كيف نحشيه معاك وتقول لي واللي زاد خلى العبيد تتقبح في القادة هي كثرة الجهل ماهيش قوة الإرادة. عملت ريمونتادا عبارة نكتك وقلت لي لابس كالسون بلادا، وانت تقول تقول لي راني عامل ريمونتادا عبارة ولابس كالسون كالسون فكري كالسون كلاسن plus 18 حسيلو هذا. الجرادة حصلة في منداف، باجات في تيك توك تحب تربحك بالاكتاف، نايك فما اختلاف بين منايك مكالي بين اللي قدروا عالي، قيمة مش ارقام بالسيف يحبوا يبنيوا له carrière بال hologramme، قالوا بسيكو ترابي بكلام زايد وينو الاحترام، قول لي من وقتاش زبوب بتقدر الاسرام، ديما نزرع على تصور جيت الحاجة ذيك. السلام عليكم، النجم ندخل؟ لا لازمك تقدر. والله بليد أبي خام من تحت الميكرو، قال لي غالط فيك كنت حاسبك héros، قلت لك الراب تناك يقيم فيا zéro، يجاوب وقتها كنت حاسبك واحد وكذا، تلم carrière الكل ما يجيش عندي intro. اول خاطر تلم carrière الكل ما يجي عندي انا intro. برشا ego trip، برشا بلادة، فما بلادة. بي titre روعة. وصلنا لنهاية ال réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم. ضحكني كالعادة، فما بلادة عنده فانات، عنده فازات برجولية معناها تخرج بالقلب، يعني نشد فيها لا شيء والله اقسم بالله. وذا اول مرة راني نسمعه معناها معاكم، ما سمعتوش معناها. او باش نكمل كان هكا انيس شنيا جاوب ونشوفوا كولومبي ونكمل ال titre نتاع بسيكو يمكن هكا باش نلحقوا. حاسيلو. ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، ما تنساوش follow like commentaire و see you again. تشو تشو تشو.